هذه لي المشاركة الثانية، المشاركة الثانية في القلايل، ونسأل الله التوفيق إن شاء الله، إن شاء الله ناموس إن شاء الله. والله القلايل مشاركة طيبة، اللي بيجربها أول مرة ما راح يخليها. منافسة قوية وصيد وقانص. والله فريق الطوفان بتشوفون إن شاء الله، بتشوفون المنافسة القوية إن شاء الله. إحنا بإذن الله نتأهل، وأتأهل ما هو هذا المطلب، إحنا نبي المركز الأول بإذن الله. وهذيك واحدة، ذيك واحدة اللي تبغى. اي شيلها من حسبه، الثاني وينه؟ هذا اللي وسطي، أهم شيء القايد. وصيته أهم شيء. شو أمره من؟ وصيته على الجاعد. الجاعد بيجيبه. زين من اللي بيشيل طير؟ ها؟ أنا بشيل طيري ادهم. لازم يعني. اي لازم. اي ها باقي واحد. عجل حطوه هناك. واحد موجود. وين طيرك انت ابو عبد الله؟ انا stand by. المهمات الصعبة؟ مهمات صعبة ادخل كذا فجأة. سلام سلام. نعم. مستعدين ان شاء الله، الحلال مستعد، الفريق كامل كامل وجه الله، الطيور، السلقان، الاعضاء، بفضل الله، ونطلب التوفيق ان شاء الله، ان شاء الله احنا داخلين ان شاء الله بالاجتهاد ان شاء الله، ونسال الله التوفيق من الله. مشارك اليوم في فريق الطوفان، اول مشاركة لي، لكن سبقوني ابوي بيض الله وجهه وتاهل، وسبقني اخوي راشد تاهل، وان شاء الله اني على اثرهم، وابشروا بالخير. أنا أتوقع تدخلون الفريق الثاني، ما راح تدخلون الثالث ولا الأول، إذا اتجه الفريق الثاني شرق على طول ادخلوا مع شرق لين نص العرق توفيق. ما لك إلا إن شاء الله بنجيك هنا وأنت حاضر غدر. إن شاء الله. هديت قبل حدود المحمية وظهار معها برا، يروح واحد من حكام التنسيق يشيل لك الحوار ويجيب لك إياها. مستعدين أتم الاستعداد للدخول بحماس وبشغف ومتعطشين للصيد. لامتاع جمهور فريق الطوفان، حلالنا جاهز، طيورنا وان شاء الله نحن من خيرة الطيور والرجال من خيرة الرجال، ونسال الله التوفيق. الطيور الثلاثة موزعة على اعضاء الفريق، لكن بالمداوله اذا تعب واحد شلنا الطير عنه، نتعاون عليها كلها، بس ان انا معي طير شخصيا لا. المطر في الليل امورنا مسنعه ان شاء الله، وما علينا خوف، لا حلالنا ولا طيورنا ولا ربعنا، كل شيء مسنع ان شاء الله، ومستعدين لجميع الظروف، ونقول المشجعين فريق الطوفان الوعد في النهائي، وان شاء الله احنا نركب المنصة. إذا توسطنا، إذا قبلنا على العلم توسطنا ولا غدا كثير منا. والزرع ما يصير، الزرع ما يصير. اي بالله ما يصير بعيد. نذب فوق نقطع خشم الزبارة ديك ونظهر ورا. اللي ما عنده عصا يا الربع، سعود عندك عصا؟ بس ردها ردها. عبر عمليات. بسم الله. اركدوا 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 اركدوا. على طار وجهك يا ابو راشد، اركض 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 اركض، لا ادخل بينهم لا ادخل بينهم، يسار منهم، ادخل بين الفريقين كذا وانطح. جعل بالكم التوفيق يا شباب، لما نطحنا الخيل ولا قعدنا. ريمه تروح بريمه، انا حلالنا بيربع وراك. ما عليه ما عليه ما عليه شر ان شاء الله. شرب السعد، يلا حيه، انت ياسر وانت امن انت امن انت ياسر. ابو راشد ابو راشد، بنزح يسار بنزح يسار يا ابو راشد، سلام يا سمحه. يا ريمه ريمه ريمه، حينا حينا ان شاء الله. المهم ربعنا وما ندري. هل طيرك جاهز يا ابو راشد يا ابو عبد الله؟ هل طيرك جاهز؟ غاية فريق الطوفان، غاية فريق الطوفان، اجمع ربعك اجمع ربعك. اركض يا ابو راشد. اجمع ربعك. اركض يا ابو راشد. ابو راشد انطح الويل اللي في وجهك. اركض خباب بسيط بسيط. لا لا ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه، الا قدت مثلا العرق كل شيء سهل. سلام ريمه سلام، والله انها من الهقوه فوق باذن الله. عينكم في التر يا الربع، ترى يمكن الحباره تونا. انا ببطل طيري يا ابو علي. خله جاهز بس الطلع ممنوع لا حد يفرع به. قولوا لا اله الا الله. نسال الله التوفيق، خلهم يتلاحقون ما عاد منهاش. بننطح هذا الحين يا ابو مشعل بننطحه. اما ابو راشد رقم صعب، لا تشوفونه لا تشوفون ابو راشد، جعله يسلم، جعل ربي يوفقه ويحفظه، جعل فاله البيرق. الى قد لحقناه في النهائي يغدي كلام ثاني. ابشر ابشر استلمت. ابشر استلمت، انا بدب الطلعة فوق عقب بميح يمين. اذا لحقني خله يلحق. عندي يا الربع، عندي شوي شوي على الحلال مع النزله يا الربع، شوي شوي مع النزله. شوف ربع الشرقيين الاعضاء خل يعودون اياهم. الربع اللي شرق اللي شرق يا سعود وعمير اقرب دونك. قائد فريق الطوفان، التنبيه الاول المتسبب عمير الشهواني، استلمت؟ مع الهرم يا الربع، عين 12. قائد فريق الطوفان، بس للعلم ترى فيه فريق جنوبيك وفيه فريق شرقيك، انتبه لا تاخذ شرق زيادة عشان ما تدخل على الفريق الشرقي. انا ببقى على يمتي فريق يميني وفريق يساري، انا بكمل سيده بين الشرق والجنوب. عاجمي خليك جاهز. عندي الحباره يا حكم. صحيح فهمت، موافقين. ترى راح صوبك شمال، ترى عندك واحد صوبك. ابو راشد قرب دونك، قرب دونك. فك الطير يا ابو عبد الله. جاهز؟ خليه يشوف، خليه يشوف، خليه يشوف. ما عليه، ما عليه، خليه تدرج، خليه تدرج. اي ابعد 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 ابعد، لا تطير لا تطير لا تطير لا تطير. اي ها. اتوقع تبي صاد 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 سهل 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 سهل. شرب السعد، شرب السعد. حيلا نباك، حيلا نباك. ابو راشد وين؟ ابو راشد جاي جاي. صبحك الله بالخير. لقى الغايد حباره من شوي ثرها وهدينا عليها، وابشر بالخير ان شاء الله. عندنا ثروة جديدة. عود من حزمه. معك حباره الاول فريق الطوفان. سلام الربع. مساء الخير. هرع هرع. الحين هذا عند من يا الربع؟ هذا عند ابو عبد الله. طيب الطوفان عندكم ثر صحيح؟ صحيح صحيح، الربع نزل عنده يشوفونه، كان جديد قلت لك عندنا ثر. صحيح صحيح، الثر رديف. عجل طبع طبع يلا ابو طارق يا ربع، شكل قاعدين، لا تخلونها لا تخلونها، لا حد يمه وطلعنا من الجفرة، لا حد يمه. روح على ثره، روح على ثره. ابشرك منه شاهد. الله يا خال. روح يا سعود، روح روح روح. ادعي الطير، ادعي الطير. حول حول من مطيت سعود، سعود حول من مطيت. ملزم ملزم. بعد طيرك. سعود قبضت الحمامة. فرع. اي قبضت قبضت. انا الحين معودين عليكم، عندي درقيه ومعود صوبكم عشان ما يحكم التنبيه الثاني. اسرع يا عمير، اسرع قول طيرك يلا. قائد الطوفان ولا عليك امر، بس اركضوا محلكم، بس عندكم ربعكم اللي وراكم متعطلين شوي، خلي يسرعون امورهم عشان ما يصير عندك احتشام. ابو خالد وقف عندك، والمنصوري وقف عندك، المنصوري وقف عندك. لك تمشي يا عمير. وانا من عندك يمين، لان نضرب عند ابو خالد هناك والحين عندي جنوب. سلام. يبون يركبون كاميرا. اسرع اسرع عمير، اسرع يبا، اسرع اسرع. مالك طيب يا مالك. قائد فريق الطوفان للعلم التنبيه الثاني بسبب الانتشار. سلام. سلام سلام. وين الانتشار؟ سلام. وين الانتشار يا اخوي؟ ما حولنا انتشار، ها؟ ماني متسبب يا حكم، ماني متسبب، شوف الفريق كله قريب. قرب عندي يا ربع، قرب عندي، قرب عندي. ماني متسبب يا حكم، ماني متسبب. يا ربع قطعت عندي، قطعت عندي مروحة شمال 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 عند حمد حمد. حولت غرب شوي وقصينا اثرها من شوي، يوم دعسها الحلال محوله شرق، الان الله ان شاء الله نحب نعيها بعد شوي. هذه نيتها، هذه وجهتها، هذه وجهتها، خليك مفرع يا سعود. جديد عندي، جديد جديد، ترى قربوني يا ربع، قربوني. وين هو؟ ترى عندي عندي عندي، راح يطلع فرع، راح يطلع فرع. يا سعود سعود عبارة عندنا. حيك يا ابو راشد، حيك يا ابو راشد. حلوة حلوة، بعدي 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 بعدي، تعال عند الحباره. ها شربها بشربها بشربها ابشروبها ابشروبها. هذه الحباره اللي قصيناها من شوي، قصتها عنها محضري هناك، وشلون حمد بن راشد قصرها جديد وطارته مخالف وهد علينا هدها، هدينا عليها بشير. الحباره الثانية فريق الطوفان، وابشروا بالخير، بالخير ان شاء الله. هدينا على ثنتين عقب ما طلعنا من العرق، اللهم لك الحمد، وان شاء الله نسكر 5 قبل المقيال باذن الله الواحد الاحد. حصلنا ثنتين قبل نضحي، وابشروا بالخير ان شاء الله. الو اجيك ابو راشد. لا القايد ما عليه شر ان شاء الله، القايد لقدكم 250 وصايدين يصيركم حاله، والله العظيم ما عاد لقيت خيار الا اني اقول لك عود شرق. انا شفت مثل قلت ما لا نصد منهم، ما لك الا كذا. انا والله العظيم ما جنبتهم الا ابغي فرق العجلة، اللهم لك الحمد. هدينا على ثنتين وان شاء الله عقب الخير في قبالك، عقب المقيال ان شاء الله. اقول لها ارقد يا عمير، ما في ما في على ارقاد، وقمت الفجر لقيتها واعي قبلي. هذه شو اللي قدر اليوم ابشرك كذا الحين مرة، بس لزم عشان ما ابغى غيرك يشوفها ويدف طيره. العجلة ما هي بزينه. لغزين لا لغزين ما قال والله ما خلاص. وبكره طلي وابو ريم حالف انه ما يطلع من العرق الا الطلي. ابغى ان شاء الله نتعشى هناك. لا الظبي بن عسيف العزبة اذا عودنا اذا طلعنا متاهلين ان شاء الله. ان شاء الله. الظبي العزبة. الله اكبر. شفت الظبي يا ابو عبد الله؟ والله هذا واضح واسمع سوالفهم. الطم الضد وردت المشهورة، سلمنا من قدم وسلمها لنا، كان ذبات غطاها كل مشهور. الاول فريق الطوفان والبيرق مع فريق الطوفان. السلام عليكم. كبر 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 يا ولد. شوف الطير، شوف الطير يا ابو علي، اكد عليه اكد عليه، الزم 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 الزم، هدينا يا حكم، هدينا طالع. طير شايف، طير شايف، ما شاء الله تبارك الرحمن. عادي يا سعود، عادي عادي. شروبه شروبه. اوها ارمى ارمى. سعود عنده ضبط، لا ياكل الضبط. اهم شيء لا تلحق الانتشار، لا تلحق الانتشار. قائد فريق الطوفان انتبه من الانتشار. ابشر ابشر حسن سلامتك. خلك على طول وجهك ابو خالد وتاخذ اليسرى شوي. يلا سريع سريع يا شباب. خلاص كل يركب مطيته يلا. العلوم زينة ان شاء الله، من بكره ان شاء الله اكثر باذن الله ان شاء الله، وانا التوفيق ان شاء الله، ادعونا. بصراحة استانسنا وناسه، لكن في تعب. تياسر تياسر يا ربع، يسار يسار يسار. يسار ابو راشد، عبد الله منصوري، يسار يسار. مقناص اليوم الحمد لله رب العالمين، توفقنا في 2 الصبح، وعقبها ما الله ساقنا على اثر جديد ولا طلعتها الطيور، الحمد لله على كل حال، لكن نتمنى الافضل بكره. الجو يبشر بمطر ان شاء الله، احنا ما نقول ما ودنا بالمطر يجينا، لكن ان جابها الله خير وبركة، ويجي مطر خفيف بسيط يغير لنا بس اثر في العرق، وكان الله غفور. المطايا طبعا غيرنا فيها شيء بسيط، وطيور بعد نفس الشيء، الطيور كلها اول سنة تدخل، الطيور كلها اللي معانا طيور طلع، اول مرة ندخلها مسابقة القلاي. طبعا اذا 5 فرق اللي مشاركين في المجموعة الواحدة اكيد انها بيكون زحمة وبيكون ما يسمحون بالطلع مثل اذا كانوا 4 أو 3 فرق. الاعضاء كلهم جاهزين والحال جاهز. سننطر الانطلاقة والتوفيق من الله ان شاء الله باذن الله. بخصوص معنويات الفريق، مثل ما تشوف الربع جاهزين وما شاء الله من بدري شادين الحلال ومتحمسين لدخولهم بطولة القلايل. احتمال ان شاء الله يكون في مطر، وهذه بركة من الله، والاستعدادات جاهزة ان شاء الله، مجهزين امورنا ان شاء الله حق المطر، والله يحفظنا ان شاء الله ويحفظ جميع الافرقه ونطلع اهم شيء سالمين باذن الله. اول هدد عندك، ثاني جاسم، ثالث غانم. okay ربع، لحد غانم جاسم. طيرك ما شاف انت تترخص. عبر عمليات. اقبض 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 شوي شوي. عندك قدام الحين، اقبض. اوه اوه. ما بطايحه ما بطايحه ما بطايحه ما بطايحه ما بطايحه. هلا. انقص الخرج. ايه ايه. حتى الصف الثاني اتوقع. من بغى الناموس في العرق ما حد يسبقه. عاقب اللي دلتها يا طيب البال. شوف الظبي. دقة دقة دقة. ارجل يا قائد فريق. الوجهة عندك يا ابو علي، الوجهة عندك يا ابو علي. بشر يا رب، عرض اموركم كلها طيبة. كل شيء زين. يا حد يطلع من عندنا ولا من يمنا بعد؟ حجار راح اجيب حجار لانه هو عرض. يلا يلا يا ربع، روح روح، انا وراك وراك يلا. لا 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 روح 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 لا توقف. روح روح عندنا. قدموا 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 لا توقف. روح روح يا ابو سعيد. حلو حلو. ابو علي شيء علومكم؟ زين هذا قدام والله معلوم. وسام ترى عندنا. كم عندنا ثلاث حبال استلمت؟ صحيح السلام. ابو علي ابو علي حياك. سيد حياكم. وين تبي وين تبي ابو سعد؟ ابو علي روح روح عند ربع، روح عند ربع. الرابع واحد ما عنده طير يقرب صوبنا، الله لا يهين. اللي قريب يقرب. شداد بس ارتخى شوي وبنعزل. الربع اللي من شرق خفوا شوي حق ربعكم اللي من الغرب، ها. اللي الربع اللي من الغرب شوي سكروا عليه. نطلع شرق، نطلع شرق ونجري مع القاع اللي ما قنصناها اللي ورانا اللي شرقينا. شوف عندك، شوف عندك تحتك تحتك في ثار واحدة ثانية هني. عندنا ثار حباره جديد من البارحة ان شاء الله، وان شاء الله نحن باذن الله راح نصيدها باذن الله. طلع منه طلع منه. الزم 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 الزم. ياك ياك الطير ياك الطير. الزمها هديت الطير، الزمها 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 الربع، الطير رايح رايح وراح. ايه اقول لك الطير صفى، تدري حسن؟ يلا تعيره يلا يلا، اثبت الطير حسن تشوفه فوق فوق، تدري حسن صبط عندك الطير يوم اقول؟ شوف حتى ترى. اشكرك يا ابو علي، طيرته؟ هاي محسوبة لك ولا؟ الله الله، ما شاء الله يا الله. عينا الحباره وهربت منا والطلع ممنوع، ورحنا على ثرها و شو اسمه؟ رحنا على ثرها وطارت وهدينا. يلا يا رب، يلا يلا قلب قلب. الحبارة الأولى فريق السيل، وابشروا بالخير. بالخير. ها تشوفه يشوف يدورها الحين الظاهر. يقول اي الحبارة، شوف العين، شوف العين عند الحازم. بلغ الحكم، بلغ الحكم ابو سالم، العلم حبارة عندنا. هد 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 يا جاسم، هد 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 هد. الزم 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 الزم. حيدا العين من نمرود، حيدا العين من نمرود. ها يحاول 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 بعلي بعلي. ورا الحازم، ورا الحازم. تستاهلون تستاهلون يا اخوان شمه. اشكرك اشكرك يا حميد، غير لا تنقلب علينا. عادي. الحمد لله، هذا قبل نضحى بدقيقتين كنا نقصر اثر الحباره يمكن كيلوين، وطير الشوف عندنا، وعقب شافها اخوينا حميد بيض الله وجهه، وطيرناها وهدنا عليها نمرود. يستاهل الصيد، راعي نمرود، يستاهل الصيد راعي نمرود. الحباره الثانية الفريق سهيل، يستاهلون. مساء الخير، مساء الخير. توفقنا بحباروين قبل نضحى تقريبا بساعة، صرنا سنتين هذه. والحمد لله انطلاقتنا اليوم كانت انطلاقة ممتازة الحمد لله. يمكن تأخرنا شوي قبل العرق، تبطل علينا الخرج ورتبناه وقنصنا. الربع كل حد قدام الحبارة. كلامك سليم، يتبعها واحد، يتبعها واحد لاقدها على عرق وجرة واضحة. ايوه اذا قريب بس اذا مثل الحين ما نقدر. ايوه ايش رايكم في الرجال اللي نقول له لحق ثم عاد الوحدة 700 عاد حيها. الله اكبر، الله اكبر. يلا اللي فرح بتاكد. ربع اللي في الاطراف، قربوا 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 من ربعكم اللي في النص. يقول عادكم منتشرين ذا الحين، جاسم وشاهين. الربع الظاهر الترجدي، اتاكد منه الظاهر الترجدي والعباره قريب. عندي ذا العبارة هاي. الزم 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 الزم. عادي حسب الدرع طالع حقه. ما شاء الله يا شباب، ما شاء الله، ما شاء الله يا شباب. ما شاء الله ما شاء الله. حول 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 حول. الله يبارك. هذا العيب. على الصيد، على الصيد. اليوم الصيد عين ثرها ابو سعيد قال ما يهون. على الصيد. يلا يا ربع، صوره صوره. يوم طارت هاي الطيرة فرع. صوره. يلا حميد. ما يعرف العيون، ما يعرف العيون. الحباره الثالثة نقص ثرها وطارت عند الربع وهدينا عليها شهبار. يلا يا ربع يلا. واحد منكم من هالطيور يتقدم يتقدم. اشتد خوينا طاح دقيقة. هذا حبل زوج. اسحب لك شيء، اسحب لك شيء. تقل عليه أول شيء لين جاء. دور لك شيء. إن شاء الله. أي شيء ثقيل أعطني إياه، أنا واجد. شوف جنوب دام الفريق هنا ما عاد ما راح جنوب، صح؟ صح؟ هذا فريق. ايه. رزقنا على الله بس جنوب اشوف ما عاد له. يلا يا ربع، خفوا عماركم اللي ورا، يلا نوصل، يلا يا ربع. نمشي الجسر اللي قدامنا ذي ونحن داخلين. الوجهة وين يا غايد؟ الوجهة وين؟ الوجهة غرب غرب. هذه ثاني مشاركة لي كقائد، وثالث مشاركة لي في القلايد، كنت مشارك مرة سابقة مع فريق حالوت. عندنا ثلاث طيور، تقريبا واحد منها دخل ثاني دخول له، وطيور اثنين دخلت سابق. والله التحضيرات بالنسبة للمطر على الأرصاد، في ما شاء الله كان في طرابيل صغيرة خذناها طربة للمطر، وفي جاكيتات اللي هي المطر خفيفة تلبس كل عضو من الأعضاء عندنا، وزعنا عليه جاكيت يكون يحمي. السنة 5 أفرقة، وهذا اللي مزعجني فقط لا غير. الضيق اللي بيكون في العرق، فراح تكون مشغول، ممكن مش في المقناص كثر ما انت مشغول انك تشوف الافرقه الثانية مسارها وين، لكن الحمد لله الله كريم والله يوفقنا ان شاء الله. هذه رابع مشاركة لي، والحمد لله مستعدين والحلال جاهز، والربع ما قصروا، شدين مطياهم وننطر امر العمليات للانطلاق ان شاء الله. والله في توقعات للمطر، وان شاء الله اننا مستعدين لهذا الشيء، وهذا امر الله الحمد لله، يعني ما لك بد منه، وان شاء الله اننا مجهزين له ان شاء الله، حاسبين له حساب. اي كذي مو بنافعه، ولف عليها الرصاق عشان تجيك ملمومه وتحط. اول شيء المعنويات اللهم لك الحمد والشكر طيبة، وجعل ربي يوفقنا معنا القائد المحنك وسلطان. يلا يا الربع يلا، ما عاد باقي وقت على الانطلاقة. مشاركين اول مشاركة في القلايل، ونطلب من الله التوفيق ان شاء الله، وابشروا بالخير. نقول امر عمليات، امر عمليات، امر عمليات. اسحب اسحب. ناصر زين. يا من ابو علي. يمين ابو علي يمين. ما شاء الله عليها. ايوه لكم على اليسار، حاولوا تعدونهم. زين سعود، ناصر مضبوط، بس روح روح روح. ايه مرحبا يا فهد، شرب الخير. اللهم امين يا رب، الله كريم. كب كب بنثر يا حكم، استلمت. نوخ نوخ، روح عليه ابو علي، ترى قديم فهاي، ترى قديم. هذا جات فهد هني، هذه تتذرع حولنا ذي. وقف، لا التعدل لا التعدل، عوضه يا الربع. يا ربع وش الحلوة لها تهقون؟ وين عوضه؟ وعلي حروتها وين تهقون؟ وعلي قرب صوبي، عوضه قرب صوبي. حتى هني ترى عوده. عوده. ايه تعال، هذه هاي ترى، تعال تعال. يا اخي انقزت. لا هاي ترى، هاي ترى. وين رايحة؟ هاي معوده شمال. وين شمال؟ يعني هي انقزت. ناقزه. شوف هني، هاي شفتها انا ترددت هني. وين عندك قاطع رايحة؟ خوف تردنا على ذيك الاولية. انا اتوقع انها اياها ردت فوق. هي طارت وين بطيرها ابو علي؟ اللي عند عوضه وين ظهرت ابو علي؟ الربع تراها ما هو جديد هذا. الحمد لله انطلاقة كانت ممتازة، الحمد لله طلعنا العرق واجنبنا وعينا ثر، عينا ثر جننتنا شوي، تروح من جفرة لجفره تطير تنقز وما الله كتب، شفناها اخر شيء طايره، كان فريق قريب حذانا والله العالم انه طاح عليها، وعودنا الحين شمال من مكان مطيرها من ثرها روحنا الشمال عليها وجاء وقف الصيد ونقي الحين وبنكمل. عندنا ثر قبل وقت الصيد تقريبا بدقيقة، عندنا ثر احنا منقلين عند ثرها. والله الارض قفر وشدد شوي، ما يبين الثر فيها زين، ومع الشمس بعد الثر يلا هنا يوضح، لكن عندنا ثر حباره ومضحين ان شاء الله حوله ونبشركم خير ان شاء الله. ترى من يوم زرعناه هناك تشوفه صغير، عقب الرملة البيضاء تفرش. هم قبل الرملة البيضاء فهد، هاي الرملة البيضاء هم قبلونا هني. يوم خطموا علينا هني وانا اشوف الرملة البيضاء. الله اكبر. يا الله يا كريم. ما شاء الله تراها جديد. شباب طلع غير مسموح. موجود هذا كله تريها هني. ردت وراحت. طلع غير مسموح. ها شوف عين. اشوف انا ريشه مساعه بس لا قديم المصيد هذه. موجود هذا كله ثريها هني. ردت وراحت. اشتكت عوده وصغيره. ما ظنيت انها واحدة ذي. ادري فهد ردت. ردت من طلقه، شوف هربت. بعدي. يلا عاد بسرعة. كفو كفو يا عبد الله كفو. اي حفوز حفوز. تستاهلون تستاهلون. وين صاد؟ هلاك. العودة هني اشوف ثرها. اي في واحدة اكبر اشوفها. الحمد لله هذه الحباره الاولى اليوم، وابشروا بالخير ان شاء الله. هذه الحباره الاولى فريق مسامير، ابشروا بالخير ان شاء الله. يلا ابو ظبي. شوفونا رابط. عندي هني خلنا نتاكد منه، شوفوني. ناصر ناشقه okay؟ كبيرة حمد كبيرة. صحيح صحيح كبيرة. توكل توكل نوخ وتاكد. كنسل البلاغ يا حكم. سلام. سلام. ارسل ارسل اضرب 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 عندنا. هدي هد عندي سرياس صار عندي هدي هد. 4 أرنب يا شباب، 4 أرنب. حدية ساعة أقول لك أشوف غانم واقع على سمرة. يوم قلت وأشوف جهامته هني على الحزم حدية. ادسون قدامه يا الربع، خلينا نقرا الثر عدل. عادي بعادي بعادي. برقع برقع. عندنا شوف العين شوف العين يا حكم بنهد. يلا عبد الله عصا عصا عبد الله عصا. ما شاء الله صاد. تستاهلون تستاهلون. مخ وقلب. يلا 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 مخ وقلب يبوح. يلا عاد باقي شغلات. عشان مخ وقلب. صيام كلت عينا الحباره. كفو كفو. من معطيك شو اسمه ناصر جايبها؟ وش ذي؟ كلنا انت power. الحمد لله هذه الحباره الثانية عين ثرها ابو راشد وقصها ابو علي الله يجعله يسلم، وهي عيناه وهدينا عليها وصدناها. ابشروا بالخير ان شاء الله. الحباره الثانية فريق مسامير، ابشروا بالخير ان شاء الله. نسقي الحين شمال شمال شرق، وعودنا الحين بنعود نمشي في الراكه ان شاء الله. وابشروا بالخير ان شاء الله بكره الصبح باذن الله نعوضكم. اليوم أول يوم احنا ما دخلنا إلا عشان المنافسة، دخلنا نطمح للتأهيل، وعقب التأهيل إن شاء الله نفكر في البيرق. الخياش أهم شيء يا سعيد. هذه السنة الثالثة لنا وربعي جاهزين، وما نطلب إلا التوفيق من رب العالمين إن شاء الله. عندنا 11 مركوبة، 9 أشخاص، وعندهم كرامة سلقة واحدة. هذا اللي عندنا جاهزين إن شاء الله. وقت المعشة متوقعين أمطار، احنا جاهزين، القائد محدد محل الممسى ومجهز الأمور كلها. المطر راح يكون له تأثير كبير على الصيد، طبعا الثر راح ينلغى وبيكون مقناص يختلف عن المقناص اللي فات. الطيور ما توقع في المطر انها تهد ولا تشوف. شدوا على الحبال عدل، ها ترى الانطلاقة قوية. الحمد لله بالنسبة حق الامطار ولا الهواء ما عندنا فيه مشكلة، المطر علينا وعلى غيرنا. احنا الحمد لله ان شاء الله مستعدين. بأي أحوال جوية. ان شاء الله نكون ان شاء الله اضافه طيبة للفريق، والله يجملني مع اخواني المشاركين ان شاء الله. وكنت قائد فريق الجنوب، وهالسنه دخلنا عضو فريق حالون. من قوانين البطولة أن الطير لازم يكون فيه شريحة. هالطير ما كان فيه شريحة، حطينا له شريحة والأمور طيبة. بالنسبة للتحضيرات، الحلال جاهز والطيور جاهزة والسلقان جاهزة، نطلب من الله التوفيق ان شاء الله. فهيد انت وخليفة والدعيكان وعلي، بعد الله انت والمقناص، انتوا الاربعة، ترى انتوا اللي بتقنصون وانتوا اللي بتجتهدون وانتوا اللي بتدرهمون. بالك طيب، مرحبا. يلا مرحبا، سير بسعادتك. حطوا اجهزتكم في مخابيكم. فهيد خل ناقتك وسطنا. ها عمليات مسموح الصيد. يلا روح بغانم. علي خليك على سليته احسن من الصباخه. ما ادري ايش بلاه، شو اسمه ورا مكتوب. جايين وراك. هاي بو غانم فيك شيء؟ يلا يا نايف. سلم سلم سلم. قص قص البطان، قص البطان، قص البطان. اخليهم يروحون ولا اوقف؟ ها؟ البطان قص. البطان قص البطان. ما عليه، كنت اخيرة هي اخيرة ان شاء الله. يا الربع يدكم هناك. عط تونا ناس تو. عطنا خطام. نوخ. قص البطان. شوف البطان وين طب. كنا اخيرا. امور زين ان شاء الله. وقفوا يا الربع، وقفوا مكانكم، هم الربع يبونكم قدام، خلكم هني. دكان قرب. ترى ذي الفريق اول ما حد راح العرق. لا تروحون خلينا نوقف. اوه يلا قدموا بالعداء، قدم خليفة بالعداء. تيامنوا ها؟ ان شاء الله. مع الخط اللي صار الحزم. okay. خليفة على وجهك مع السليته، على وجهك. هيد عندك ثرها؟ يلا. طير يا دعكان، يلا. طيرها. لا طير. هج عليها يا خلي تصير طيرك. اهد. الزم. حسب ابا اختاره. طير شايف، هي شايف. الله. وقف يا خليفة، وقف هناك. الله. اذكر الله يا الربع، اذكر الله، الحمد لله رب العالمين. اللي انذرها الغايد الحمد لله، واطلعها طير سعد وصدناه، وابشروا بالخير ان شاء الله. المباراة الأولى فريق حلول. ادعي كان خليفة روح عجل. يا غايب يا رصارة حياك. ثرها عندي. خليه يقرب لنا راعي طير، عنده وراه يا الربع، وراه عنده، انا عنده. عندك انا كان عندك يمين. الزام هديك. يا عمي. يسار، عوده شرق، راحت حباره شرق. ما شاء الله يا هذال، الله يبارك. روح يا دعيكان، روحوا يا الربع، روح. ما شاء الله يا هذال. حبارة عين ثرها دعيكان، قصيناها حارب طلقه وطارت من قدامه وهدينا، وابشروا بالخير ان شاء الله. الحمد لله رب العالمين، فريق حالول الإحبار الثانية، الله كريم إن شاء الله. ابشروا بالخير إن شاء الله. يلا الهدد من عندك يا نايف. والله يا ابو علي ثار حباره، هاي ثارها ابو علي رايحة فوق. ايه هي. روح يا نايف، روح يا نايف. طارت. ما شاء الله. بالخير. والله عينا ثارها مع اختها اللي قبل شوي. الله طلعت غرب هارب منا. الله عقبها اخبرت يوم شافت الهدد هدينا عليها صدناها بشر. الإحبارة الثالثة فريق حالول. شرف. ابشروا بالخير يا مشجعين الفريق حلول. هذه الإحبارة الثالثة. وابشروا بالرابعة، وابشروا بالخامسة، وابشروا بالسادسة. علوم الطالع يا ابو علي. طارت هد يا نايف. الزم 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 الزم. طار. ما شاء الله الله. اثبتوه يا الربع، اثبتوه اثبتوه اثبتوه. دربين. الثانية أكيد عندها، الثانية أكيد عندها الربع. ها فاز ولا عاد؟ في غيرها ابشر بالشحام يا ابو عبد الله. كفو والله. هباك يا الصامد، هباك الشيباني، روح. يلا يا كريم، يلا بالصيد الوفير يلا. عينا ثر ثنتين واختها معها وبنعود عليها ان شاء الله. هذه طارت وعلي بالطاقة الثالثة شوية حبلي عندي، والثالثة هنا ابشر بالخير. كان هذه الحباره الرابعة، وابشروا بالخير. زين هذا البرغوث عندي. شوف هذا البرغوث نطلع منه بلا ما والله انا عندي. شرب الساعة بيض الله وجيهكم، بيض الشاي بيض الله وجيهكم كلكم على راسكم ابو عز. الحمد لله رب العالمين، انطلقنا اليوم انطلاقة والله ما كنا مأملين عليها، انقص عندنا الصقاع وتوخرنا وخسرنا اخر الفريق، لكن الحمد لله رب العالمين قدرنا ان احنا نتجنب الفرق ونطلع مع طريق مختصر. نزلنا العرق اللي احنا نبي وصدنا حباري الحمد لله 4 قبل المقيال زينة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. أمر عمليات مسموح الصيد، استلمتوا يا حكام. الطير يشوف ابو علي. يا وقف وقف يا سعيد، وقف يشوف الطير يشوف. بدون صوت ابو علي، بدون صوت. لا توصل. الزام الزام. كم الطير يا كم الطير. تكفى بشر. تكفون بشروني تكفون. بعد يا هذال، بعد يا هذال، بعد يا هذال. هذه غيره. والله ذي نقصها قد الحين 3 كيلو ولا 4 كيلو وهي هارب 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 هارب. والله عنا وشاف الطير واطلعها دبسها وطير مخالف وتجينا الحمد لله وصاد عندنا. الحبارة الخامسة فريق حلول، دعواتكم لنا بالتوفيق. بالخير. سلامنا حكم عندنا غير اخبار جديد. طير يشوف، طير يشوف، طير يشوف، الزموا الزموا هدي الطالع، الزموا ياكم الطير، ياك الطير يا ابو صالح. تكفى يا هذا، تكفى يا هذا. وتاوي ما زان مرمى. ظاهرين من العرق رايحين شرق، شمال شرق، نبغي الحدبه هذه الزينة. وابو صالح اخر واحد شرقينا صوت علينا قال ابشروا بثار الحباره. ما اخذ له 5 دقائق شرفت بهالدار، الله يبارك فيه ويبارك حق اهله. اطلعها. الحباره السادسة فريق حلول، وابشروا بالخير. خلوه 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 باليسرى وروحوا على وجهكم. حبارة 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 يا ربع، هات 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 حبارة. الزم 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 الزم، ها الزم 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 الزم. جو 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 جو. اخي اثبت اثبت اثبت. الحبارة بعيد بعيد بعيد. الطير بساحل. ما شاء الله يا هدار. اشكرك يا خليفة، اشكرك يا خليفة. قولوا لا اله الا الله، قولوا لا اله الا الله. الحباره عندي ما هديت الا شايف. اشوف السيدة على وجهي، مرة مرة على وجهي يا ابو صالح، على وجهي. هذو هذو ابشروبه ابشروبه. يوم قد الربع محركين ضرب عيننا للحباره الطير هناك على مد الشوف، وانا اقرب واحد ورفعت الطير والله حطها في عينه. والله يبارك له الريش على الريش ويبارك حق راعيه فيه. الحبارة السابعة فريق حالون، وابشروا بالخير. ابشروا بالخير ان شاء الله. وانا دريت من بنت نوخ خلاص، المفروض انه ما نوخت. يا غاد ما فيه هذا انشار الاول، تنبيه انشار الاول للفريق، متسببين نافع عتيبي وفيد المري، مسافة 624. استلمت؟ استلمت استلمت. والله ما عندكم سالفة، الهدف حق نايف. ما عليه ما عليه، عوافي عوافي. حول اطمروا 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 تذابحت الطيور. لا يا سعد، اقبض طيرك، الهدد حق نايف. ما عليك، قبض، هي طارت من مخمر. الحبارة كان هدد حق نايف. وقفخت من وراه، وهذاك طلع طيره هده يحزبه طل، وهذا الهدد له هده، هاي تصير بين في المقناص. الحبارة الثامنة فريق حلول، دعواتكم لنا بالتوفيق. أمر عمليات تم تسديد الباب الأول لفريق حلول بسبب هدد أكثر من طير في نفس الوقت، وفي حال تكرار ذلك يتم خصم 20 نقطة من الفريق. سلامت سلامت سلام. اللي يشوف طيره يقبض طيره ويقول طيري يشوف. سمعتوا؟ شوف الطير، شوف الطير، شوف الطير، اهد اهد. الزم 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 الزم. قال لكم تعكون جديد جديد. تو بيركب بيحرك بعد. ابشركم قصينا يرها وطارت من عند خوينا ولزمنا عليها وزدح الطير على طول. حبارة التاسعة فريق حلول، وابشروا بالخير. ضرب الشحم ان شاء الله. احنا 9 اشخاص، الحلال 12، معنا 3 طيور، فروخ 2 وقرناس، سلقان 2 ويانا. الشيء الوحيد اللي بينقصنا التوفيق. طبعا احنا مجموعتنا المجموعة الرابعة، احنا 5 فرقه ما في احد انسحب، جامدين الشباب. اكيد بيصير ضيق في العرق، الفرقة اللي قبلنا كلها 4 4 4. جاهزين، متوكلين على الله سبحانه وتعالى، والأعضاء جاهزين، ونرجو من الله سبحانه وتعالى أنه يوفقنا ويفادينا الأمطار داخل المحمية. خلينا بطلة واخليه خيط وازيد الباطل. يمكن يخرقها. لا لا لا. طبعا السلاح حتى الوزن عندنا خفيف، ما حطينا اغراض واجد يعني. هذه احتياط ولا حقتنا؟ والله توقعات كلها امطار يقولون هاي، واحنا ان شاء الله ماخذين احتياطاتنا. ويانا طربال، ويانا سناح تقينا، عندنا حن لبس حق المطر، يعني مجهزين نفسنا. اكيد المطر بيأثر على مقناصنا، الثر ما راح يبين، بيكون الدوج دواجه، يعني تبي تشوف شوف العين. انا مغير لكم العشاء، يعني بدكم ودوم حق يوم. والله كفاية وجودك معنا يا ابو علي. هذه بروحها سعادة لنا والله. اهم شيء ندخل بخير وطيبين بخير ان شاء الله، ونطلع بخير وطيبين. امر عمليات مسموح الصيد. شوي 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 يا الربع، شوي شوي. شوي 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 يا الربع، شوي شوي. اقبضوا اقبضوا. لا اله الا الله، بسم الله توكلنا على الله، لا اله الا الله. يلا نضرب على الزباره، من ذي الزباره وحنا مجنبين مشرقين من الزباره ذي بندوج يا شباب. قنصوا قنصوا يا الربع، قنصوا من الزباره ذي، قنصوا. عيلكم للثر في ذا الزباره، عيلكم للثر. اتفرقوا اتفرقوا شوي. والله اللي ربطنا ما يعرف يربط في ذمتي، في ذمتي والله ما يعرف يربط. ما يبينا نتفارق يا سعيد. بس حق ذي؟ لا هاي؟ عقده عقده، ايوه هذه. زين. اسحب الابيض الابيض، ايوه ايوه اسحب الابيض، اسحب الابيض. عطني العصا. ترى احتاج عصا نصيحة. ما تعطيني. ابو ضاحي خلصوا يا اخوي، خلصوا روحوا. معاك عصا ابو علي. ياكم الشباب، الفريق ذا لا يخصم علينا. اذا ما لك حاجة فيها ابو علي عطني اياها. بخطم انا من الغرب، لا تبعدون يا شباب، ردوا ردوا. يا الربع تعالوا دوسوا. تعالوا تعالوا هني هني في الصفحة، خليكم حول ابو علي قدام. خلينا نوصل الطرف يا الربع، هالراس هاي. نمشي مع بعض الربع وتفرقوا، لا احد يمشي ورا بعض. فريق الجلعه مسموح الطلع، مسموح الطلع، استلمت. ابشر يا ابو علي الحين. حطوا عينكم للسار، حطوا عينكم للسار. خصوا خصوا يا الربع، خصوا خصوا. يا قائد فريق الجلعه، الزبارة اللي انا عليها الحين عندك فريق تحت عند ثار حبارة يقف. استلمت. تعداه الحين بنروح جنوب يا حكم. الله يرزقنا ان شاء الله. سهيل. من؟ يا سهيل يا طوفان. اقول لك نوف نوف. ليه؟ ليش فيكم؟ ناقل ناقل لورا يحك فيها صندوق. مثلا هي الجفرة هذه كلها ثريات قديمة. كلها ترى ما شفت ثر ولا ثر حبارة جديد. الصناديق شوي مميله عدلنا الامور ان شاء الله زين. حتى الزباره ذي زينة، هاي الشمع على الشمع الايسر ذي. أجد ثر شفناها الحين قبل وقف الصيد، وقف الصيد شفناها. هذا هو الحين خلص بنقوم عليه. كم حد جاها هي موجودة. احنا اللي أول يوم استطلاع عندنا. حباري الحين ما احتركت في الشمع، في جفر، بنعود عليها مرة ثانية. والله ترى مقناصنا زين وكل شيء زين، ناقصنا التوفيق. لا والله قراصنا مقراص زين. والله زين. احنا بس لو ركزنا شوي في المسحبيه صدنا واحدة ولا مثل بس حاولنا نلعب. نعود عليكم. وحباري في العرق تراها مخامير. هاي هاك هاي اذا الله سلمها ما حد هد عليها. بس يا الربع تراها بالشمال. لازم نعدل المخلوفه ترى. ها؟ يلا قوموا عليها انتم، الحين اكل قهوة جاهزة تقهووا. ما يصير ما يصير بس. سكر سكر سعيد زين. برا بنهد عليها الحين. باذن الله. للحين الله يرويش ظبي تكفين. على عطنتك توقف. وقف سكة خليفة. هذا تعال تعال ميتك. قناصنا مقناص زين يعني ما لا اوكي ما الله عطانا قصاص دسنا كامل شفنا فريح حباري العتيده شفناه. اي بالله شفناه. الله اكبر الله اكبر. امر عمليات، امر عمليات مسموح الصيد، امر عمليات مسموح الصيد. هاي ذرة ها. عود يمينه من هناك مع الجزائر. ودكم نروح للبس عند الجنوب. احنا جينا طال عمرك مع العرق وعينا ترى حباره ما حد يقصه، ترى جديد مع ساعتنا. وشوي الا ثرها مقصوص مع وجيهنا قبل وقف الصيد يمكن نص ساعة. راشد من الزباره اللي عندك بنعود يمين يمين قدامنا فريق ترى بنعود على العرق. خير يشوف خير يشوف قدام. هنا عين ثر واحدة بنتي حفان وخرب بس لكنها قديمة. راشد وراي ترى اخبارك اتاكد لي منه. ايه هذا محبراها محبراها هنيه محبراها هنيه. حرك وراي حرك وراي حرك وراي حباره عندنا. شروفه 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 حياكم حياكم شروفه. حلوة حلوة بيض الله وجهك. ما عليه صفر صفر. ما عليه ما عليه انت. صار اشوف العين يا حبيبي. هد هد. طارق طارق طارق. شروبها شروبها علق علق علق. الله عطانا حباره الحين عقب المقيال. الحمد لله هو خير جاي. الحمد لله. فيه ايه هذه هذه رايحة غرب ومحبري. لا هذه شفت انت حباره انا؟ والله ما جنبت. الحباره الاولى فريق رجلعه شرب العشاء. سالم قول لها عودنا على الثر، عيننا ثر ظهرت الحباره اللي عدنا عليها بس جاية من الجنوب. بنروح ان شاء الله جنوب الحين بنعين الثاني. شرب الخير. قناصنا اليوم ما قصرنا. ثر اللي عيناه ما حد يقص عيناه. ثنتين بس اللي تنقص. ويمكن في ناس نفسنا، يمكن في ناس ما صادوا، يمكن ناس صادوا. كل شيء يعني عند الله. الجو تبدل. هاي السويق علينا من الضحى. يعني احنا شايفين الارصاد قبل لا ندخل الامطار الليلة. الظاهر مبين انه في مطر اليوم الليل. سكين سكين والدس، سكين ودس يا عبد الرحمن. هذه الحباره حصلنا اثرها وقصيناها وطارت قدامنا. الحباره الثانية فريق الدلاعه جنوب العشر. الله يمسيكم بالخير جميع. واللغز يقول: انشدك عن رجال خامس اخوانه، واليا تصوب واحد قال لبيه، يقوم في الواجب وياخذ مكانه، سبيرة السيارة، واللي يحوفه لا خلاص غسل يديه. اكرر، انشدك عن رجال خامس اخوانه، واليا تصوب واحد قال لبيه، يقوم في الواجب وياخذ مكانه، واللي يحوفه لا خلاص غسل يديه. الله الله الله. السبير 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 السبير. وينتظرنا نسمح له بالاجابة. وصلت. رمعه الطوفان، رمعه الطوفان. سيل سيل رمعه سيل. الجلاعه الجلاعه رمعه. مسيمين رامعه، مسيمين رامعه. البلوط. حالون رامعه. ناخذ اول شيء الطوفان. رمعه فريق الطوفان سبير السيارة. رمعة فريق الطوفان سبير السيارة. وضح لي وضح لي يا قائد الطوفان، كيف سبير السيارة؟ البلوط البلوط. التاير التاير السبير، خامس اخوانه، خامس التواير، ولا بنشر تاير قال لبيه. الله يلبيك انت واخوانك اللي وياك، تستاهل العشاء، تستاهل. عدي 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 عدي. بيض الله وجهك يا سعود.